طيب بنتي رجاء فيني أعزبك شوي وترجعي تدقي له وتسأليه، لأنه إلي أكثر من ساعتين عم بستنى. يلا أستاذ تكرم عينك. إيه أستاذ. أستاذ ليكو إجا. إيه مو مشكلة، ماشي. أهلين. سلام. ابني أنا صار لي وقت طويل منتظر هون، طولت علي شوي. طولت لأني كنت باجتماع عمل، أكيد ما كنت عم ألعب. ابني أنا قصدي إني مليت شوي من القعدة لحالي. على كلين وينون؟ ليكون. تفضل. ابني بس هدول 20,000 كاملة. الحب بخلي الواحد يضحي بكل شي مشان حبيب. وما كنت اعتبرت انه اولادي الهم وجود اصلا. وهلأ كل حياتك ملكي انا. روحي!